اشرف حكيمي لانه فضل المنتخب المغربي على المنتخب الاسباني، كان يعلم انه لا مكان له في المنتخب الاسباني. لكم السبب، وهذا الشيء لا يريد وليد ان يتحدث فيه. وليد يجب ان يمتلك الشجاعة ويقول بان ليس المشروع هو الذي اقنع ابراهيم دياز. الامر الذي اقنع ابراهيم دياز هما شيئان. اولا، يعرف بانه في المنتخب الاسباني لا يكفي ان تلعب لريال مدريد وتلعب احتياط. السلام عليكم الاخوة الكرام، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. غنردوا على ذاك الصحفي خالد ياسين، وقيلا سميتو، داك اللي كان في البي ان سبور وجراو عليه. فيه بزاف د الهضرة وبزاف د الانتقادات للمدرب والمنتخب، وتيقلل، انا كيبان لي كيقلل من المغرب كامل، لان كنشوف واحد المقاطع ديال الفيديوهات ديالو اللي كيهضر عليها على بان حكيمي جا حيت الصبليون ما بغاتوش، دياز جا حيت الصبليون ما بغاتوش. وهذا راه ماشي تقليل من المدرب السي ياسين، هذا راه ما تتقللش من المدرب. الا كان النية ديالك بانك تتقلل من المدرب، راك انت تتقلل من المغرب. المغرب راه وصل لنصف النهائي ديال كاس العالم، المغرب زايد للقدام. حنا ما كنهضروش على كره، كنهضروا بصفة عامه. المغرب زايد للقدام، ولا شي لاعب من هاد اللعابه كيجي بانه حب في المغرب. واش بغيت تحسنا باننا حنا منتخب ضعيف ولا بلد ضعيف ولا؟ ما فهمتش انا شنو المقصود ديالك من هاد الهضرة ديالك بانك تتقلل من المدرب وتقلل من المغرب. ما فهمتش انا واش انت ضد المغرب ولا مع المغرب، وعلاش هضرت ديما ضد عباد الله؟ كاع الناس كاملين كيهضروا في جهة وانت كتهضر في جهه. الا جينا لا بغيتي تحلل، حلل الاداء، حلل شي حاجه. ما فهمتش انا، تجي لا وحكيمي، علاش تقول حكيمي انت اللي جبتيه، وعلاش تقول دياز انت اللي جبتيه، وعلاش تقول فلان انت اللي جبتيه؟ هادوك راهم ما جاوش حيت راه ما لقاوش فين يلعبوا باش عاد جاو للمغرب. هذا راه كلام خاطئ السي ياسين، مع احتراماتنا ديالنا لك، واخا انت راه ما نحترمكش. انا بالنسبة لي انا ما نحترمكش، تنحترمك حيت راجل كبير. ما هاد الهضرة اللي كتقول انت ما تدخلش للعقل. انا كنشوف كاع الناس، تنجلس مع الناس في القهاوي، كنجلس مع تلاقى الناس، كلشي باغي المدرب الا نتوما الصحافه. كلشي تيهضر على هاد وليد الركراكي، بحال اللي زعما هاد المغرب واقف على وليد الركراكي. سير اخويا، شنو درتي نتايا؟ شنو كدير لهاد الرياضه؟ شنو الانجازات ديالك في الرياضه؟ شنو زدتي للمغرب في الرياضه؟ ما زدتي حتى شي حاجه. ما فهمتش انايا علاش تنوض تهضر. صافي، بنادم نقول خيرا او يسكت. خلينا اخويا، حنا باغيين هاد المدرب وباغيين يزيد معانا وما يديش كاع كاس افريقيا. حنا باغيين يدي كاس افريقيا. وني زعما ما فهمتش انا، زعما واش الحياة واقفة على وليد الركراكي ولا شنو؟ المغرب راه زايد، خليونا زايدين، ما تبقاوش توقفونا فين ما نتمو زايدين تبغيو توقفونا. خليو المسيرة ماشيه، شوفوا شي حوايج اخرين. سير تيهضر في شي حاجة اخرى، راك ماشي مدرب، انت غير محلل. حتى انا نجي انا دابا نهضر على الرياضه، راك ماشي مدرب ولا عندك شي دبلومات في التدريب باش تجي تهضر في التدريب. ما فهمتش انايا كاع هاد الناس اللي مسالين، ما عنده بنادم ما يدار، تيجي يهضر بقى لا. اسمع خويا، شنو دبلومات عندك لا تجي شي مازال شي واحد شي مدرب تينوض يهضر تنحتارمو حيت مدرب، وانت ما مدرب ما والو. وبزاف ديال هاد المحللين اللي هما كانوا غير joueurs ماشي مدربين. راه فرق ما بين لاعب ومدرب، وفرق ما بين محلل كيهضر ومدرب. مدرب راه تيجيب الدبلومات ديالو بالانجازات ديالو. انت شنو هما الانجازات ديالك؟ لا انت لا بزاف ديال اللي تيهضروا في كرة القدم، مع احتراماتي للجميع، تنحترموا كلشي. حنا هادشي تنهضروا على الهضرة اللي كيقولوا. ونزيدوا واحد السيد ما عرف شنو تيقولوا له، واحد المهم واحد السيد والله ما بقيت عارف شنو سميتو، واحد السيد تا هو تيدير هادشي ديال التحليل، تيبقى يهضر في كره، لا خص هذا يزيد للقدام، لا الاخر يزيد للور. وداك المدرب هذاك حاطين، واش هو ما تيعرفش هادشي دابا اللي تتقول نتايا ديال لا امرابط ما خصوش يدير، الاخر خصو يجي من الجنب، لا خصو. سير اصاحبي تكمش وعطي الراحة لراسك اصاحبي، هضر في شي حاجة اللي كتعرف فيها. خلي التدريب لمواليه. الناس راه ما وصلت لذاك المرتبة تضربت عليها تماره باش وصلت ليها، راه ماشي غير جات وصلت، ماشي غير جا وصل باش يولي مدرب ديال المنتخب الوطني. تتهضروا على السكيتي ولا زولوا الركراكي وجيبوا السكيتي، وراه تجيبوا السكيتي وتقولوا نفس هاد الهضرة اللي تقولوا على الركراكي. وانا متاكد بان نفس الهضرة اللي دابا تقولوا على الركراكي، جيبوا السكيتيوي ويجي ويدرب ويدير شي حاجة ماشي هي هذيك. ولا يدير شي حاجة اللي مزيانه ومورها تنوض توليو تقولوا هذا المدرب قبيح. ما فهمتش انا واش هذا المدرب كان في كاس العالم مزيان، مني خرج كاس العالم ما بقاش مزيان، علاش؟ ما فهمتش انايا والله. ما تتبغيو تدخلوا لي الدماغ. خليو اخوتي المسيرة ماشية لهاد المحللين كاملين، خليو المسيرة ماشيه، المغرب ماشي. ها انتم كتشوفوا الملاعب كتبنى، البنية التحتيه، امور ماشية طيبه. خليو الامور تمشي، خليو المسيرة تمشي، ما تبقاوش توقفوها. تعصبونا على رقبتي الا كتعصبونا، خليو الامور ماشيه. المهم اخوتي، مع احتراماتي للجميع.